مرحبا، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا مناح. عملت كيك، طلع بالي كيك، حابة اقصه معكم وندوق الكيك، اعطيكم رأيي. شوف هيدا القفا، هيدا اسفنجي، شايفين؟ تفضلوا. كتير طيب. حطيت له انا بشر ليمون كمان مطعم عن جد. هيك بتشربوا كمان ورا عصير غير شكل. شو رأيكم؟ هلا بدكم باي باي.